لم أمت. لا أريد إسعافا جماعيا. تروح يمين. مهلا. ايه ايه. هذه كلسون. الكلسون. كلسون هون. فوق فوق. الحمد لله. من لي الحماية وسأتجه نحو الشرطة. أحيا. وانزل إلى صالة الحلفلات الموسيقية. لا لا جيتك جيتك راح. أحيا لعيونك أنا اللي بأمن لك الحل هيدا. الحماية. تعا أيهم تعا أمن لها الحماية. بس عندي. أولي أولي. خذ جحش. ذلك هو انتقام. والله روحي هي روحي. تأكدنا أن رئيس الخبراء الاستراتيجيين للمنبوذين ايه. في مركز أحداث بوتوميك. إن أسرناه فبإمكاننا استجوابه واكتشاف ما يخططون لفعله. معك أنا. يا عالم قدامنا بحر. وأنت تتولى الهدف. عليك قطع أي طريق تعال للهرب تعال عليه شو لكي تتمكن من الإحاطة به. أحوى أحوى تعال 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 هون مرخي. جمعتنا هون الله حيو. ايه ايه اتركوا لنا هون هون المرخي الأحوى فتحته. شارك معك على المعركة. هلا هي المعركة. هون هون معك جوا. طلع في باب هون فتحته. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي علم سوريا. فوز عليهم. كيف هيك علم سوريا يا زلمة؟ سأذهب لتقصي الأمر. تم تأمين المدخل الرئيسي. هدا انا افوت على الهدي ولا نوصل لعند هدوليك؟ فوز من هون، انا هون جوا قنوصا هون. طب استنى قنبولة. ما في حدا عندك يا زلمة بعيد انت. أيها العميل عليك قطع طريق الهرب. دمر القوارب التي أرسوها. علم فوق علم فوق تعال تعال فوق. سأراقب المدخل وأتأكد أنه لن يعود إليه. بلش بهيد بلش بهيد. يا رب. هون يا زلمة شني لما حتضوه سريع قنوص دير بالك ها. هي ضربني قنبلة جيب اجلنا. بس مدري شو كنا قايلين فجر البطيخة هي فجرها يعني شو سوينا؟ شو فجرت؟ في قنوص في قنوص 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 صفع قنبلة. اعطونا اشارة وين هي؟ احيا احيا احيا. شارك. انتباه، نتعرض للهجوم، تراجعوا، علينا الوصول للقوارب، يجب ان ندافع عنها. هربوا. على الأقل متأكدون أن الخبير في مكانه. خبير خبير تبعنا مديرنا. احنا قدامي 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 ايهم دير بالك. ليش؟ عليهم دورة. اجوا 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 ها اجوا. بوليس. اجوا غيرهم. شرف قهوة. ليش لما عم بتطول يا زلمة؟ لا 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 لا، سيارة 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 سيارة. يلعن شكلي. وهلا انا عايز هذا العميل. اللي بعده ابو ايمن، اللي بعده هناك. طلع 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 جو جو. خليني زدت هنا قدامنا. ايش سيارة، ايش سيارة؟ ايهم ايهم سيارة. يلعن ابو زين. انا واحد نزل وراك، ها عم بلفلك من ورا. لا لا ايه. طلع روسي، طلع. سأعيد التلقيم. طلع روسي. أصبت تلك العميلة. روسي. اهرب يا زلمة. لقم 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 الأسلحة. أرى عناصر معادية عند المرفأ يستولون على القوارب. هم في انتظار أمر الإطلاق. إن صعد الخبير على القارب لن نقبض عليه. استمر في التحرك. أنا خلص خبير بسرعة، روح روح. وين خبير؟ وين هيك الحكي؟ ضباب الدنيا مو باين شيء. هذا الحقير حتى نرحمه. ننجو منها. هون أنا صرت عنده عن الحكي. لا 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 لا. ايوه وين حتى؟ هوني فوق انا. عم ياخذ كفر مليح مرتب. اهو في واحد فوق، فوق على البيت، فوق على البيت. ايه؟ ايه ايه وين؟ بس جايين غيرهم ها؟ اجوا. قرب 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 على السريع على السريع، خلينا ناخذ عليهم كفر. يلا. كيف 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 يمكن، كيف يعقل؟ يا احقر شو السيارة الصغيرة هيك الكلبة. روح. سحقا سحقا. روح. عم هيدا عم يحوس هيدا يا زلمة. يلا. والله نقرا عليك يا ولد. زين. في واحد بعيد هون قنوص. شفتو؟ لك ما ابعده. فجر هو وقناصته. ذلك السلاح لصالحنا. هربان كلب. خالص. كفو. لك متطور لك ايهم، متطور انت ها؟ هلا امورك سليم. اقتربت من رصيف الشحن. بدي برضو ما في، بس يا فقط دغري خوري. يلا روح عند التقنيص يا بيبي. يا قناص. ابعدوهم عن القوارب، افعلوا ما يتطلبه الامر. روح دغري ايهم. بالروس. أيها العميل، العناصر المعادية تتجه نحوك عند المرفأ، انتبه. أرى الكثير من الحركة ناحية القوارب، ولكن لا أثر للخبير. خبير، تعال يا خبير. ايهم نزيل نزيل لليك. اجى من عندك، من عندك يا sorry. ها يا كلب. يعني شو اسوي هلا انا هون؟ افجر القارب يعني هيك؟ يدمروا. استنى لقلك. ها؟ هاي قنبلة. لسه مو ما تفجر. هو مو موت. ما تفجر. دمر كل شيء. نحتاج تعزيزاتنا عند رصيف الشحن الآن. اقضوا على الدخلاء، اعملوا قوارب. استنوا هون. ايوه. ها؟ شو سوى الليل؟ لك بدنا نفك القوارب. فجروا فجروا، ست على قنابل. ما لسه غير اللي عندك، فجروا. انا قنابل انا. لك بتجي. صغري صغري. قولي. تعال قادمون فوق. نحو من كل اتجاه، لا يمكنني. ماتت العميلة. كيلسو؟ كيلسو، تبا. كيلسو. العميلة كيلسو لا ترد. لا ترد. تبا. كيلسو. تغيير ولا ترد. الخطط. طالما لم تحصل القوارب على أمر بالتحرك، فلا بد أن الخبير الاستراتيجي بالداخل. علينا التأكد من عدم هربه. يعني وين؟ يا أخي بس يطلع لنا شي حدا. تم رصد جهاز متنقل. وين اروح؟ هون هون. فوق فوق هون هون، تعال تعال. ليش طلعوا فوق بعضهم؟ تقبل الحكي. نقطة واحدة يمين، نروح هاي الوضع. اما طويل يا زلمة المهمة، ما عاد خلصت. عمي رصيد. خليني حامل عارفين وين اروح. في حدا؟ ما بيطلع من هون، من هون، من هون كان، من هون. بس ايهم ما في حدا بنام. غنيو. خطة متوقعة، اقتلوهم. شو خطته متوقعة؟ وضعوهم في حفرة الحرق. حفرة الحرق؟ هروب. احد قدامنا، قدامنا الخسيسين، قدامنا كلهم، قدامنا. ايه تعال. غرفة الحرق لكن. انت لا، غرفة الحرق، انت لا، غرفة الحرق. كابتن هيك عم يرشني يا زلمة خسيس. او العكس. يلا اقتله اقتله، مرة خمسة. خمسة. قولي. هيك. بس والله اقتل خلصة بخلصة يعني مو وروك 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 وروك. جيب ورا. غير غير. طالعين من بعض بص الشمس. لا ما في واحد عم يلقني من فوق، انا من من وين؟ بوليس فوق هنا. بوليس. هو هون حقير يا زلمة بيكتشف فرفته. زلمة عم بيطلعوا من اليمين يسار، يمين يمين يسار. أحدنا. هرب هرب الكلب، هرب هرب. واحد تحت. اجوا من قدامنا، اجوا قدامنا. غير. خالصين. هو استنى خرطيش. هون هون. هاي فجرتكم هي على البيعة. هلا عم بيعملوا علينا خطة. بدون كلسون القبض على الخبير سيكون صعبا. إنهاء المهمة يقع على عاتقك أيها العميل. سيمرون بالمسرح، اقطعوا الطريق واقتلوه. فوق في هون في شو اسمه؟ هون هون فوق فوق تعالوا فوق. هون هون يا حسن الله. أنا بلشت بالمهمة. ولا قد علاش معهم؟ طلقة بطلقة. ضرب هو يعني ضربه هي. لأنه عم بضربه أنا. عم نزله الدمات، أنت عم تخلص عليه. اجا اجا. ما عم طلع روحه الكلب. يفضحك انت ابو النهدة حيوان. أعيد التلقيم الآن. هيا. شفته. خلصين ايهم. أكانت طلقات نارية؟ لم أرسل أي تعزيزات. أمن المبنى يا عميل. ليش شو أمن المبنى؟ روح يا عميل. رشاش وخرطي يا عميل. روح يا عميل. يلا ايهام، وين صارت؟ انت. لم أمت. لا أريد إسعافا جماعية. رحت يمين؟ مهلا. إيه. هذه كلسو؟ الكلسو؟ كلسو هون. حمدا لله. أمن لي الحماية وسأتجه نحو الشرطة. أحيا. وأنزل إلى صالة الحفلات الموسيقية. لا لا جيدة صح. أحيا إلى عيونك أنا اللي بعمل لك الحل هيدا. الحماية. تعا أيهام تعا نعمل لها الحماية. بس عندي. أولي أولي. خذ جحش. ذلك هو. طلعت روحي هي روحي. من القصاص لقتلانا أيها العميل. أشعل النيران. سننتقم لك. هذا انت هون؟ عم انا قاعد بقوسك. بس بدي جحش. تم الكشف عن أبعدوهم عني، لا تدعوهم يدخلوا صالة الحفلات الموسيقية. مصري اللي عم يسولف كأنه باللعبة. ايهام؟ عنده مصري اللي عم يسولف باللعبة. هون البيت وياه عورة عورة. عم بيفجروها صايرين تبعتي يا زلمة، ما بيخلوها. ايه الكلب اول خلوها. هي مين قتلك انت؟ مين قتلك؟ دفاع من حرام. لا حد عوي. جا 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 جا. هيك الكلب دغري. فتت على قوات الحفلات. تعال هون هون بعدين هون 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 تفاعل جوا جوا يا اخوي. شفتهم شفتهم بسرعة. أظننت حقا أنني سأنتظر أن تختلوني؟ طائرة. الآن أحضرتك إلى حيث ما أردت. لكم واحد صومريزي من فوق يا زلمة. هون سيبروسة من فوق. كفو يلا اجوا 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 غيره. أجل هكذا. هون سيبروسة. تستمر معاناته كما استمرت معاناتنا. ليك هيك عم بحكي اللي فوق هيك عم بحكي. يلعن الوجه، يلعن الوجه. والله ايه عم حسهم بدي يلفوا علينا. رصد حريق. بيلفوا علينا، عم يلفوا علينا، كده عم يلفوا علينا. سأقتلك بالمرة القادمة. والله بتتوقع يا ايهاب بيلفوا علي كلهم. الشهداء لن يقتلوا. لا يمكنني التحرك. اخرج من هنا. تحطم تماما. انظر إلى نفسك مع هذا الغرور. أتعتقدون أنكم الأفضل ولكم حق قتلنا؟ ها؟ سوف نستغل قوتنا في الحكم بالموت أو الحياة. احرق كل شيء. أنا معك. احرق كل شيء. هل هم موتى؟ يتعافون. تعرضوا لإطلاق. هذاك رشيش حقير بيرجع منه. سقط عديل. كنا كتير بيرجع منه. استنى استنى يا العزيز. المؤشرات الحيوية حرجة. يا ايهم ايهم عم يرشوني هو بالوعي. استنى استنى شوي، انا دمي خالص. تعال عندي انت احسن. حد فوق علي فوق علي حد حد هون حد حد فوق حد. شوف شلون فالت هذاك بتفلت. لن تنقذك هذه الضمادة. هذا ضبطنا. زين شو عم تصير معك؟ انت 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 انا بدي اقوم انا كنت عملت. شو دخلني انا فيه؟ ستحتاج لي اكثر من مسكنات الالام. هيا. استنى لا اعرف اقرب لك وين، دقيقتين اقرب لك. ها هلا شوف القنابل بدي ازتها على خلقتك. حقيقي؟ وين رحت هيدا؟ لا لا هون. انا اهرب عني. لا تؤذيني، سأفعل أي شيء، سأقول كل شيء. لا تطل، لا تطل عميدة. توقف عن إحراج نفسك. ننتبه، كان هذا عملا رائعا أيها العميل، افخر بنفسك، تعاوننا معا، كانت الطريقة. شلون لك أيهام؟ فخومة. شلون يا عميل؟ أثرنا الخبير الاستراتيجي وزعزعنا خطط المنبوذين، يمكننا استخراج بعض المعلومات منه. أنا أثق بأن كنسو لن تواجه مشكلة في إجباره على التعاون.